يعني هذا السيد هذا فايت ليه تزوج ولا انت اول مرة ليه ولا؟ لا، فايت لي مزوج وانا الثانيه. فين، في المغرب؟ لا، نيت هنا في قطر. اها، طلقها ولا تزوج بك وهو مزوج، دار نفس القضيه؟ وهذاك قصة اخرى، هذاك خصو live اخر. نقول لي خصو live اخر. والد معاها؟ اي، والد معاها. يعني هاد السيدة دي، واش بغيتي تقولي ان هاد السيدة دي حرفتو تزوج طلق؟ هذه هي حرفتو، وحرفتو كيتزوج بالكذوب، وحرفتو كيستغل البنات. كيستغل البنات. يعني هاد السيد تنتي بدا معاك العلاقة ديالو، تنتي بدا معاك العلاقة ديالو بالكذوب. شكيت فيه بطبيعة الحال. بطبيعة الحال بدا بالكذوب. انا مؤخرا المهم بقى جالس بتحكي لي انا بغيت نمشي لاوروبا، المهم قطر ما عطاتنيش وانا كنخدم وانا ما كناخذش الفرصة ديالي. قال لي كنفكر نمشي لاوروبا، قلت له مزيان، الا جاتك خدمة وهذه لقيتي خدمة نمشيو كاملين، علاش لا؟ قال لي وشنو رايك الا تزوجت شي وحده تصايب لي الوراق وتديني ومن بعد نتفارق معاها ونديكم؟ قلت ليه لا، بطبيعة الحال يا غادي نمشيو كاملين وبخدمه، يا حنا جالسين كاملين هنا مالنا، شنو طاري لينا، يا نمشيو كاملين للمغرب، يا نمشيو كاملين للمغرب، يا كاملين نبقاو في قطر، يا كاملين نمشيو لاوروبا. علاش اخويا نمشي تجوج وحده اخرى؟